شارك تربح معانا، حاول تلقى الإجابة، معكم يبقى لقانا دين وعلم وثقافة. شارك تربح معانا، حاول تلقى الإجابة، معكم يبقى لقانا دين وعلم وثقافة. مع الناس مع الناس جرب حظك يمكن تربح، تتوفق وتفوز وتفرح. جرب حظك يمكن تربح، تتوفق وتفوز وتفرح. يمكن يومك يحلى معانا في برنامج مع الناس، يمكن يومك يحلى معانا في برنامج مع الناس. الدعاء هو أفضل العبادات التي يحبها الله عز وجل خالصة له، ولا يجوز أن يصرفها العبد لغير الله. فإذا اجتمع في الدعاء حضور القلب والانكسار بين يدي الله عز وجل والتضرع إليه، وألح في مسألته والتوبة إليه بالاستغفار برهبة ودعاء وتوسل، فأكيد إن هذا الدعاء لا يرد بإذن الله تعالى. وسؤالنا لهذه الحلقة يقول: قال تعالى: فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. في أي سورة أنزلت هذه الآية؟ ويلا نروح مع بعض نشوف إجابة السؤال في برنامج مع الناس. قال الله تعالى: فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. في أي سورة أنزلت هذه الآية؟ الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سورة الرحمن. قال تعالى: فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. في أي سورة أنزلت هذه الآية؟ سورة الأعلى. إجابة خاطئة مع الأسف. قال تعالى: فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. في أي سورة أنزلت هذه الآية؟ في سورة التوبة. في سورة التوبة، متأكد؟ على ما أظن في سورة التوبة. يعني قدي إجابة نهائية؟ إجابة نهائية. حظا أوفر وإجابة غير صحيحة. قال تعالى: فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. في أي سورة أنزلت هذه الآية؟ لا مش عارف. شكرا لك. قال تعالى: فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. في أي سورة أنزلت هذه الآية؟ اشتري واحد حافظ قرآن. ها؟ اشتري واحد حافظ المصحف. ما بش. شكرا جزيلا لك. قال تعالى: فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. في أي سورة أنزلت هذه الآية؟ ما عندي فكرة. يا إجابة صحيحة ما عندي فكرة. شكرا لك. قال تعالى: فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. في أي سورة أنزلت هذه الآية؟ الأحزاب. في سورة الأحزاب. متأكد؟ متأكد. للأسف إجابة غير موفقة. قال تعالى: فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. في أي سورة أنزلت هذه الآية؟ والله مش مركز يعني. يمكن في سورة البقرة. إجابة خاطئة مع الأسف. السؤال يقول: قال تعالى: فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. في أي سورة أنزلت هذه الآية؟ التوبة. في سورة التوبة. متأكد من إجابتك؟ متأكد. للأسف إجابة غير صحيحة.
شكرا جزيلا. قال تعالى فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. في أي سورة أنزلت هذه الآية؟ في أي سورة؟ أدري الله أشتري. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. نعم. سورة البقرة. لا، إجابة خاطئة. السؤال يقول قال الله تعالى فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. في أي سورة أنزلت هذه الآية؟ والله ما ندري. ما بش عندك معلومة؟ ما بش؟ ما قريناش. ها؟ ما قريناش. تمام. في أي سورة القرآن بتسمع المؤذن بتسمع في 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 أي سورة أنزلت هذه الآية؟ قال تعالى فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. والله ما ندري. ما جنداري. شكرا جزيلا لك. قال تعالى فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. في أي سورة أنزلت هذه الآية؟ البقرة. آل عمران. مع الأسف إجابة خاطئة. قال الله تعالى فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. في أي سورة أنزلت هذه الآية؟ في سورة الفتح. الفتح. أعتقد أن الفتح لا. الافتتاح. مش ما بالسورة اسمها الافتتاح. سورة تبدأ بحرف الغاء. غافر. غافر. إجابة صحيحة. سورة غافر. ألف ألف مبروك. وهذه جائزة مالية مقدمة من شركة دالي حيو. الذكاء يعرف بأنه قدرة الإنسان على التعبير بواسطة التفكير أو النشاط الحركي. واخترنا سؤال ذكاء لهذا اليوم. ما هو أسرع حيوان مائي على وجه العالم؟ يلا بدنا نروح ونشوف إجابة لهذا السؤال مع الناس. ما هو أسرع حيوان مائي في العالم؟ أسرع حيوان مائي البطريق أعتقد. مائي. البطريق. إجابة خاطئة مع الأسف. ما هو أسرع حيوان مائي في العالم؟ السمك. السمك. أيوة. في البحر هو السمك، لكن السمك أنواع. أي شو نوع السمك ولا أي شو نوع الحيوان ذي وسريع؟ أسرع حيوان مائي في العالم. التيفي. أيش؟ الدلفين. للأسف إجابة غير موفقة. ما هو أسرع حيوان مائي في العالم؟ مش السردين. السردين. مش اسمها الثانية السلمون. لا، إجابة خاطئة. مع الأسف إجابة خاطئة. السؤال يقول ما هو أسرع حيوان مائي على وجه الأرض؟ السمك. ها؟ حيوان مائي. أسرع حيوان مائي. حيوان مائي. السمك. أيوة. في البحر كلهن. أيوة. في داخل البحر السمك، بس السمك أنواع. الكذا أي شو حدد لنا أي شو والله. الله. ماشي. ما فيش عندك خلفية. شكرا جزيلا. ما هو أسرع حيوان مائي في العالم؟ حيوان. ما هو أسرع حيوان مائي. سمك. سمكة إيش؟ السمكة التيرك. لا، مش سمكة التيرك. ما فيش معي سؤال غيره. شكرا لك. السؤال يقول ما هو أسرع حيوان مائي في العالم؟ ما هو أسرع حيوان مائي في العالم؟ السحم صديق. الحوت الأزرق. لا. الحوت الأزرق. بدون مقدم مصرية ليش بتهرب؟ الحوت الأزرق. الحوت الأزرق. أيوة. متأكد؟ متأكد. هذا مائي مش بري. هذا مائي. البري يعني سهل. صح. للأسف إجابة غير موفقة. ما هو أسرع حيوان مائي في العالم؟ السمك. سمكة إيش؟ سمك القرش. إجابة خاطئة. السؤال يقول ما هو أسرع حيوان مائي في العالم؟ أسرع حيوان مائي في العالم. ما هو أسرع حيوان مائي في العالم؟ ها؟
أسرع حيوان مائي في العالم؟ الدولفين. الدولفين، متأكد؟ الله أعلم، قد الدولفين على حسب المعلومات. للأسف إجابة غير موفقة. ما هو أسرع حيوان مائي في العالم؟ أسرع حيوان مائي في العالم هو سمك القرش، لأنه يشم مسافة الدم على مسافة أميال. في سمكة أخرى. والله ما عارف لها، ما لو كنت أعرفها لا أجاوبها. ما سمك القرش لأنه يشم الدم على مسافة أميال. في سمكة أسرع منه. ما عارف. شكرا لك. السؤال يقول: ما هو أسرع حيوان مائي في العالم؟ الغزال. الغزال. أنا أشكرك من كل قلبي، أقسم بالله أن أنا حي مائي. حيوان مائي، أسرع حيوان مائي. مائي. ماشي القرش. القرش. للأسف إجابة غير موفقة. ما هو أسرع حيوان مائي في العالم؟ السمك القرش. لا عاد باقي أسرع منه. أيوه. اسمه في سمكة. مقاصة أبو مقاصة ما أجل ثاني. اللهم صل وسلم عليه. العربي، السمك العربي. الموفى. الموضوع. السؤال يقول: ما هو أسرع حيوان مائي في العالم؟ أسرع حيوان مائي السمك. السمك، أيوة، بس أي شو نوع السمك أو نوع الحيوان؟ ما فيش عندك؟ السمك القرش. لا. أنواع السمك. باقي اسمك ثاني. ما عشان تعرف إلا سمك القرش بس. سمك القرش، سمك الفهد. سمك الفهد. هو سريع في البر يعني قدو سريع في البحر. هو يمكن انه اسرع. اسرع كائن في البحر. ايوه الفهد. الفهد هو ياسر. شكرا لك. انا اكتفيت بالاجابه الى حد الان. السؤال يقول: ما هو اسرع حيوان مائي في العالم؟ الدولفين. الدلفين، متاكد من اجابتك؟ متأكد. اسرع حيوان مائي في العالم إن شاء الله. أيوة الدولفين. الدلفين، وللاسف اجابه غير موفقه. ما هو أسرع حيوان مائي؟ السمكة الزعنفة الشراعية. سمكة إيش؟ الزعنفة الشراعية. ما شاء الله عليك، وإجابة نموذجية أحسنتي، هي سمكة الزعنفة الشراعية. الجائزة، مبروك عليك، الجائزة مقدمة من دادي الإسرافة والتحويلات. ألف ألف مبروك. كل شيء في خلق الحيوانات فيه دلالة عظيمة على قدرة الله عز وجل. ففي خلقها إعجاز في النمو والولادة والتكاثر وكل تصرفات الحياة. وسؤال الحلقة يقول: ما هو الحيوان الذي لا يحترق في النار؟ يلا معنا نشوف إجابة لهذا السؤال مع الناس. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما هو الحيوان الذي لا يحترق في النار؟ ما هو الحيوان الذي لا يحترق في النار؟ أيوه. هو سؤال صعب أنا دارية، وبعدين ما جاء لا يدي شو في السؤال هذا. مش اختيارات؟ ما مش اختيارات. بديت الوقت. بدالش. سلم يا حبيبي. السؤال يقول: ما هو الحيوان الذي لا يحترق في النار؟ خيارات. ما فيش خيار. هو حيوان ما يحترقش في النار. الخنزير. الخنزير. للأسف إجابة غير موفقة. في معك إجابة أخرى؟ ماشي والله. تحياتي لك. أنا أفدى قلبك، شكرا لك. ما هو الحيوان الذي لا يحترق في النار؟ يعني مهما حركته ما يحرقش. هو حيوان. حيوان يحترق. ما يحترقش. أيوه. بين الماء. بين النار ينمى. ما فيش خيارات. ما مش خيارات. حيوان ما يحرقش خيارات. ادي أي حيوان. التنين. التنين يحرق وما يحرقش. ما عبش تنانين. يلا شكرا لك، شكرا لك. السؤال يقول: ما هو الحيوان الذي لا يحترق في النار؟
الحيوان الذي لا يحترق في النار؟ التنين. التنين لا يحترق في النار. التنين هو كائن أسطوري، يعني من الأساطير السابقة، لكن بحيوانات أو لا في النار حق في النار حق الدنيا، في النار حق الدنيا، بحيوان لا يحترق في النار. ما هو؟ لا يحترق في النار. الكلب. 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 الكلب ابن الكلب. شكرا جزيلا لك. ما هو الحيوان الذي لا يحترق في النار؟ ثعبان. الثعبان يحترق. والله انه اسمه غريب، لو انا داريه. هذا المشكلة ما ايوه غريب وصعب. المخرج الشيعي كذا ما نفعل. شكرا لك. السؤال يقول ما هو الحيوان الذي لا يحترق في النار؟ التمساح. التمساح. متأكد؟ للأسف إجابة غير صحيحة. ما هو الحيوان الذي لا يحترق في النار؟ انصدم السؤال صح؟ لا ما فيش. ما ذاكرتوش؟ ما درستوش؟ قول أي حيوان يا أخي طيب نفسي. أي حيوان ما يحترقش في النار. أيوه. السمكة. والموفى كيف؟ والموفى الله. السؤال يقول ما هو الحيوان الذي لا يحترق في النار؟ لا يحترق في النار. أيوه. الصيد لا يحتاج إلى الماء. لا يحترق في النار. هذا ما شنداري؟ لا يحترق بالماء. بالنار. بالنار. حيوان لا يحترق بالنار. أي الفخاخ ما يجينا. الفخاخ. إجابة غير صحيحة. السؤال يقول ما هو الحيوان الذي لا يحترق في النار؟ لا يحترق في النار. نعم. هو حيوان اسمه غريب شوية. السلمندر أو السلمندر. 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 الله، إجابة موفقة وجائزة مالية مقدمة من شركة دادي للصرافة والتحويلات. ألف ألف مبروك، حيوك.